السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آخر الأخبار بخصوص البدوية وهو أن الاعتقال ديالها ولا وشيك بسبب التنمر ديالها هي والزوج ديالها على طفلة صغيرة والوصف ديالها بلاقيطة وحرامية. هاد الطفلة هي بنت ندى حسي كما كنعرفوا يوم أمس، وكما كتشوفوا في الصور ندى حسي حسات بواحد الانهيار عصبي، اغمى عليها ودوها للسبيطار في حاله خايبة بزاف بسبب الفيديو المحذوف من البدوية اللي كتعاير فيه الطفلة ديالها الصغيرة. فالقضية لا تبشر بالخير، البدوية غلطات غلط كبير ملي سبات بنيه صغيرة ما عندها حتى شي ذنب وتنمرات عليها. حشومه وعيب وعار من مرا كبيرة وعندها احفاد دير بحال هاد التصرفات الصبيانيه، وهي عندها متابعه كبيرة من بزاف بزاف ديال الدول العربية. كذلك هناك اخبار باللي جمعيات من داخل وخارج ارض الوطن دخلت على الخط في هذا الموضوع. اما ندى حسي فهزات الفيديو ومشات للجمعيات باش دير بها شكاية وترفع عليها دعوه. اما بالنسبة لهاد القضية وهاد السياسة ديال التنمر على الاطفال الصغار فكنشوفوا باللي غادا وكتكثر، لهذا يجب الضرب بيد من حديد وبقوة القانون باش تصلح الامور. فاحنا بغينا نشوفوا محتويات مفيدة ونقيه، ماشي ناس كبار كيتعاطاو من السمطه لتحت.